مرحبا، اليوم بدي أخذكم على أهم معلم تاريخي ومعماري موجود في بلجيكا. مرحبا، اليوم بدي أخذكم على الميدان الكبير في بروكسل، واحد من أشهر الأماكن في بلجيكا والأكثر زيارة في أوروبا، وموجود على قائمة التراث الإنساني لمنظمة اليونسكو من سنة 1998. سبب شهرة هاي الساحة هو بيرجع لطراز العمارة الفريد من نوعه، الأعمدة، الدرابزين والحجارة المنحوتة والزخارف الذهبية الغنية. يبلغ عرض الساحة 68 متر وطولها 110 أمتار. تعتبر الواجهة السياحية الأهم في مدينة بروكسل. هاي الساحة كلها مكونة من ويلد هاوسز، ما عدا دار البلدية وبيت الملك، اللي اليوم عبارة عن متحف لتاريخ مدينة بروكسل. أثناء العصور الوسطى انتشر في هاي الساحة بيوت خشبية، ولكن اعتبارا من القرن الرابع عشر بدأ الأغنياء والنبلاء والعائلات الأرستقراطية في بروكسل في بناء قصور من الحجر، وتدريجيا تحول السوق إلى مركز تجاري وإداري رئيسي للمدينة. عند دخولك للساحة الرئيسية لبروكسل أو الميدان الكبير من أي من الممرات السبعة المؤدية إليه، هناك مبنى رئيسي بيجذب الأنظار، مبنى بلدية بروكسل. المبنى اللي بتوسطه تقريباً برج بارتفاع 96 متر يعتبر أسطورة من أساطير العمارة في هذه المدينة. المبنى بحد ذاته وبرجه صمد لما قصف الفرنسيين مدينة بروكسل في القرن السابع عشر، مع أنه كان هو هدف المدفعية الأول والأخير خلال المعركة. المبنى من تصميم المعماري الفلامنكي يان فان رايسنبروك، وكان حابب أنه يكون مبنى سيمتري، لكن للأسف البلدية قررت الحفاظ على الشارع اللي على جانب المبنى، واللي بالتأكيد أثر على سيمتريته. فظل إنه المباني والقاعات اللي على الجهة اليمنى من المبنى أصغر من المباني اللي على الجهة اليسار، واللي أدى بعد هيك تسلق المعماري لبرج البلدية والانتحار. يزين المبنى من الخارج أكثر من 203 تماثيل صغيرة في واحدة من أجمل روائع عمارة البربر انترقوطي. الفناء الداخلي لمبنى مجلس بلدية بروكسل مزين بتمثالين من النوافير. في الساحة الرئيسية في الميدان الكبير يوجد مبنيين رئيسيين، مبنى البلدية اللي حكينا عنه، وكمان مبنى بيت الملك أو برودهوس. برودهوس بالهولندية معناه بيت الخبازين، وهذا برجع لأصل المكان اللي كان مخبز كبير لخبازين بروكسل، واليوم تحول لمتحف عن تاريخ بروكسل. شايفين كل الجموع اللي باينين في الصورة الآن؟ احنا في وقت الظهر، وقت غدا، يعني مفترض الناس كثير مش بالشارع، بس شايفين كل الجموع هاي، هدول متجهين على واحد من أهم الأماكن اللي بزورها السياح لما بيجوا بروكسل، وخصوصاً حوالين الجراند بلاس أو الميدان الكبير. خلينا نروح سوا مع هالناس ونشوف وين بدهم يروحوا. شايفين الحشود اللي وراي هاي؟ أنا نفسي أعرف هم ايش بيعملوا هون. تعالوا نروح نشوف سوا. واحدة من أكبر الخيبات اللي بيصاب فيها السياح العرب لما بيجي بروكسل بالتأكيد لما بياخدوهم على المانيكان بيس. تمثال كتير صغير لطفل بيتبرز بالشارع، والناس كلها بتيجي من كل حد بصاب، زي ما شايفين جنسيات من كل الكرة الأرضية هون تيجي مشان تاخذ سيلفي مع هذا الطفل. هلا قصة الطفل ذات نفسها أسطورة، ما حدا بيعرف ايش القصة الرئيسية للطفل. في أسطورة بتقول انه طفل شجاع كان في حريق بالمدينة، بدأ قدامه وتدخل وتبول عليه فالحريق انطفى، فهو هذه الشجاعة تبعته. في أسطورة ثانية بتقول انه هذا الطفل من الأطفال اللي كانوا بتبولوا في المدابغ بسبب وجود أحماض معينة في البول بتساعد على ثبات الألوان، وهدول طبعا كان فترة كويسة من الزمن كان هذه واحد من الصناعات الرئيسية الموجودة في مدينة بروكسل، هي الدباغة والصباغة. وفي أساطير تانية إنه مثلا هذا كان ملاك هون، تمثال آخر، وكان هو المصدر الرئيسي للمياه في المدينة بسبب الأكوادكت. طبعا كانت المدينة طبعا زي ما انتم عارفين أكثر من فيديو احنا صورنا الأكوادكت دائما لازم يكون في مخرج لضغط المياه، فكان هذا هو مخرج ضغط المياه.
فكان طبعا حامل المدينه، لو كان ضغط ايام موجود جوا كان ممكن ينفجر في واحده من النوافير المهمه في المدينه او تحت البيوت. فالنافوره كثير مهمه بغض النظر على انه هذا الصبي اللي انتم شايفينه له اكثر من 600 زي لبس في تاريخ حياته كله، اللي مدون في مدينه بروكسل واللي موجود في متحف مدينه بروكسل مش بعيد من هون في الجراند بلاس. هذا الصبي انسرق اكثر من مره. تخيلوا واحد بيجي بيسرق هذا التمثال الصغنون هذا، مش عارف ايش بده فيه. فهذا التمثال انسرق اكثر من مره، لكن رجع لمحله من دون اي اثار ضخمه عليه، وتم ترميمه وبكل بساطه ترجيعه لمكانه، والنافوره اشتغلت كمان مره. شغله كثير مهمه لما تيجوا على تشوفوا هذا الصبي المانيكان بيس، بالتاكيد اللي من 1388 وهو هان بيس على بروكسل كلها. من الحاجات كثير مهمه انكم تعملوها وانتم موجودين جنبه هون، انكم بالتاكيد تتذوقوا الشوكولاته اللي مشهوره في الشارع اللي انتم جايين من الجراند بلاس للمانيكان بيس. كل انواع الشوكولاته البلجيكيه الغاليه، المنيحه، المتوسط السعر، الرخيصه، العروض الشوكولاته الكبيره اللي موجود هون ارخص من موجود بالمطار. فاللي حاب ياخذ معه ارتيزيان بلجن شوكليت بالتاكيد لما بده يمر بهذا الشارع لازم يشتري من هون. والوافل طبعا اللي بلجيكا كثير مشهوره فيه، الوافل مع ورم شوكليت بتحطه فوقه وصحه وهنا. وبنتمنى زي ما بنتمنى لكم صحه وهنا، بنتمنى اذا عجبكم هذا الفيديو عن جراند بلاس مانيكان بيس، نتمنى منكم لايك وشير وسبسكرايب، وتتابعونا اكثر على كل المنصات، على فيسبوك، على يوتيوب، على انستغرام، على باز. اتاكدوا من باز لانه منصه باز احنا بنحط ثقل كبير هناك، مؤمنين بهاي المنصه وبنتمنى بالمستقبل انها تكبر اكثر من اي منصه اخرى.